كاميرا وبرو ديسبلاي، وده اللي ريلمي شوقت الناس بيه بان الريلمي 6 برو هيكون فيه برو كاميرا وبرو ديسبلاي. فيلا نبدأ باخر الاخبار والتسريبات عنه، ونبدأ بأول حاجة وهي التصميم. وتصميم هنا الموبايل ده هيكون حاجة حلوة من شركة ريلمي، انها ما اتبعتش بقى الترند بتاع الكاميرا المربع زي اللي في الايفون 11 برو ماكس، ودي حاجة اهني جدا شركة ريلمي عنها، وانها لسه ثابت يعني التصميم زي اللي في الريلمي 5 والريلمي 5 برو لسه موجود هنا على الريلمي 6 برو، فدي حاجة ممتازة جدا. لو هنتكلم بقى عن الشاشة، والريلمي زي ما قلت لك في الاول قالت ان الشاشه هنا هتكون برو، فانا هقول لك ان الشاشه هنا هتكون سوبر اموليد. هتقول لي عادي جدا ما في شاشات سامسونج سوبر اموليد وبارخص من كده كمان، فهقول لك استنى معايا شوف اللي جاي. ان الشاشه هنا هتيجي 6.4 انش ودقتها فول اتش دي بلس. لغايه هنا كله عادي جدا، وممكن نلاقيها في موبايلات ارخص من السعر اللي انا هقوله لك المتوقع في نهايه الفيديو. الشاشه هنا هتكون البرو بقى فعلا اللي فيها انها هتكون بالريفرش ريت بتاعها ب 90 هرتز، ودي حاجه ثوريه جدا في الفئه المتوسطه، ومش بنشوفها غير على فلاجشيبز بتتعدى ال 15000 جنيه وال 20000 جنيه، فدي حاجه ممتازه جدا ان احنا هنشوفها في موبايل فئه متوسطه. لو هنتكلم بقى عن استحواذ الشاشه بقى وكده، فالشاشه هنا هتكون بالهول بانش، والكاميرا هتكون عن اللي هي الهول بانش 2 كاميرا زي اللي موجود في الاس 10 بلس، فدي حاجه ممتازه جدا. الشاشه هنا هتكون بيزلس جدا، يعني الحواف فيها قليله، تكاد تكون الحواف في الموبايل الشاشات اللي اتسربت له يعني في التسريبات شكلها قليله جدا الحواف هنا، فالشاشه هنا هتكون خطيره جدا. لو هنتكلم بقى عن اداء الموبايل ده، فالموبايل ده هيجي بمعالج سناب دراجون 730 جي مع اندرويد 10 اول ما تطلعه من العلبه، وهيجي بواجهه ريلمي الجديده اللي عملنا لها فيديو مميزات كده فيها، هتلاقيه في الاي اللي فوق هنا على اليمين. لو هنتكلم بقى عن الرام والروم، فالموبايل ده متوقع ان هو يجي منه نسختين 628 و 8256، زي ما بقول لك ممكن ما نلاقيش اقل من 128 علشان اللي شفناه مثلا في الاونر 9 اكس برو ان هو كان النسخه في نسخه 256، فالشركات بقى هتقعد تعلي بقى، ومش مستحيل ان احنا نشوف بقى موبايلات فئه متوسطه 512 جيجا ذاكره داخليه كمان. ده الموبايل ده بقى لو هنتكلم عنه في البابجي بقى كول اوف ديوتي كل ده، فالاداء هنا هيكون خطير جدا مع الشاشه كمان ال 90 هرتز. فالموبايل ده بيقدم لك توليفه ممتازه جدا لو انت جيمر بقى، فالشاشه 90 هرتز وعندك معالج قوي هتشغل كل اللي انت عايزه، فدي حاجه ممتازه جدا. 90 هرتز مع اداء قوي وانت جيمر، فالبطاريه هتكون خلصانه معاك بسرعه جدا، وفعلا ال 90 هرتز دي بتاكل من البطاريه. فريلمي بقى في التسريبات بتاعه الموبايل ده قالت ان البطاريه ممكن تيجي ما بين 4000 ملي امبير ل 4500 ملي امبير، فالملي امبير هنا ملي امبير اور وكده، فهيكون ممتاز جدا. المفروض بقى ريلمي كانت في التشويق بتاع الموبايل ده تقول ان برو كاميرا وبرو ديسبلاي وبرو بطاريه. يعني برو بطاريه بقى ليه؟ علشان الشحن السريع هنا هيكون بقوه 30 واط. 30 واط ده بيشحن لك الموبايل من 0 ل 40% في ربع ساعة 15 دقيقة بس. دي حاجة يعني فوق الخرافية في الموبايل ده. لغاية هنا بيقدم لك توليفة ممتازة جدا جدا جدا، واكيد طبعا يعني 30 واط، واكيد هيحطوا لك شاحن يو اس بي تايب سي، يعني المنفذ بتاع الشحن هيكون يو اس بي تايب سي. لو هنتكلم بقى عن البرو بقى، فعلا ريلمي شوقت هنا الموبايل ده عنه، وهي الكاميرات. الكاميرات هنا الكاميرا الاساسيه هتكون 64 ميجا بكسل، نفس المستشعر اللي كان موجود في الريلمي اكس تي هنشوفه في موبايل ارخص منه، وهقول لك السعر كمان شويه، فاتاكد انك تكمل الفيديو للاخر. لو هنتكلم بقى عن تاني كاميرا فهتكون 8 ميجا بكسل، ودي الترا وايد بقى الزاويه العريضه والكلام ده. لو هنتكلم عن تالت كاميرا ودي هتكون 2 ميجا بكسل للعزل. الكاميرا بقى الرابعه، وفعلا ده لازم كانت شركه ريلمي تقول على الموبايل ده هيكون برو في الكاميرا. الكاميرا هنا الرابعه هتكون تيلي فوتو، بتدعم 20 اكس هايبريد او اوبتيكال زوم، يعني من غير تعمل زوم لدقه 20 اكس اوبتيكال زوم من غير ما تخسر دقه الصوره. فدي حاجه يعني برضو ثوريه جدا جدا زي 90 هرتز وكده، واقوى كمان، احسن من ان هم يحطوا لك كاميرا ماكرو كاميرا والترا ماكرو والكلام ده مش بيفيد خالص.
كاميرا زوم حاجه خرافيه، يعني حاجه جباره جدا جدا من شركه ريلمي انها تحطها في موبايل ببقى 4500 جنيه ل 5000 جنيه. دي حاجه يعني ممتازه جدا. الموبايل ده هيكون فعلا احسن موبايل في الفئه السعريه دي، وفئات سعريه احسن منه كمان واعلى منه، فده هيكون موبايل ممتاز جدا. منتظرين برضو بقى ان الموبايل ده هينزل في شهر كام، فهقول لك ان الموبايل ده هينزل في يوم 5 مارس، وده هيكون المؤتمر الاعلاني الرسمي عن الموبايل. واستنوا بقى فيديو المواصفات النهائيه، مع ان المواصفات دي هتكون 90% او 80% من مواصفات الموبايل ده، بس استنوا بقى الفيديو بوضح لك بقى المواصفات الكامله للموبايل ده. فاستنى واعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان تكون اول المشاهدين للفيديو بتاع الريلمي 6 برو. وبس كده يا جماعه، كده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده. اتمنى يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. وبس، سلام.